باش نشوفو إيتاب باغ إيتاب كيفاش نعملو الابليكاسيون هذيا ليستا. أول حاجة نصنع البروجي متاعي، نيو بروجي ويب ابليكيشن سميناه ويب سيرفيس ابليكيشن. كليكي next هذه نسميها get all users par exemple users activity finish. كما قلنا أول حاجة نعملوها نزيدو permission متاع الانترنت، نمشيو للمانيفست نجيو لهنا نزيدو permission متاع use permission نزيدو انترنت. بعديكا نمشيو للجرادر باش نزيدو باش نزيدو ليزامبليمونطاسيون تاع الريتروفيت اللي هي باش تعملنا لي زابيل ريزو كيما لهنا. نزيدو ريتروفيت والجيزون اللي هي باش تكونفرتينا والكونفرتر. هنا نزيدو تاع الويب سيرفيس. بعديك نكليكي سينك ناو باش يمشي يعملنا سينكرونيزاسيون باش يجيبلنا لي بيبليوتيك هاذوك باش نمشي نانستاليهم لي بيبليوتيك هاذوما جيزون كونفرتر جيزون وريتروفيت. بعديك باش نمشي نزيد هنا عندي في الجافا all users activity باش نزيد باكيج جديد new باكيج نسميه models باش نحط فيه لي models تاعي. في الموديلز باش نزيد كلاس جافا كلاس يوزر هذا باش نحط فيه لي زاتريبيو نتاعو ولا اي دي وفيرست نيم ولاست نيم. نجي نعمل برايفت int first name id private string email private string first name private string last name private string phone. باش نجينيري لي كاتر والسيت انا كليكي دروات نعمل جينيريت. عندي الجاتر اند سيت تاع لي زاتريبيو هذوما الكل. بعديك باش نجينيري الكونستركتور جينيريت كونستراكتور نعديلو لي بارامتر هذوما الكل. بعديك نجم نزيد اي كونستركتور نحب عليه فيه 2 بارامتر 3 اللي نحب انا. باش نزيد كلاس جديد نزيد باكيج جديد اسمه ريترو نيو باكيج نسميه ريترو باش نحط فيه لي تريتمون اللي خاصين بالريتروفيت نسميه فيت باغ اكزومبل. جي نصنع فيه كلاس جديد اسمه ريتروفيت ابي يوتيل. كلاس ابي يوتيل فيه الحاجات اللي نستحقهم متاع بي يوتيل كلاس نعمله اوكي. هذا باش نحط فيه البيس يو ار ال نعمل فيه الديكلاراسيون تاع اليو ار ال نتاعي اللي هو هذايا ابي يوتيل سميتو تاع البيس يو ار ال.
نعمل برايفت ستاتيك فاينل سترينج بيس URL، نحط فيه البيس URL متاعي. نجي نعمل برايفت ستاتيك فاينل سترينج بيس URL، نحط فيه البيس URL متاعي. بيس URL هي البارتي الأولانية متاع ال URL متاعي حتى البوانات كيما facebook.com. هذاك البيس URL فما بارتي ديناميك متاعو، مثلا البارتي بيس URL بلس مثلا سلاش بروفايل سلاش هوم سلاش أركاي سلاش يوزرز باغ اكزومبل. نرجع البروجي متاعنا نحط فيه البيس URL. تو باش نزيد في الريتروفيد الباكيج هذا، باش نزيد نيو جافا كلاس باش نحط فيه الانترفاس متاعي، انترفيس ريتروفيد انترفيس ريتروفيد انترفيس. اوكي، هنا ريتروفيد انترفيس باش نحط فيه لي زونتات نتاع لي ميثود متاعي. باش نجي نقولو كيما هنا عندي هنا get all users ترجع لي ليست نتاع users. get list ترجع لي ليست نتاع users اسمها get all users. مانيش باش نعديلها حتى شي on parameter. هنا باش نقولو ميثود get اللي هي في الريتروفيد هذايا، باش نقولو راهي باش نعيط للبارتي هذيا نتاع ال URL، جيدو بارتي 2 نتاع ال URL اللي هي هنا API slash users on. هنا باش نقولو public الميثود نتاعي public يعني public call نعديلو لهنا باش يرجعلي ليست نتاع users. هنا اي كوميرسيال get هنا call public باش ترجعلنا get all users. هذه ميثود باش ترجعلنا get all users نفس هذايا باش نعاودها get user by ID. باش نقولو call باش ترجعلي user get user by ID باش نعديلك في الباث URL باش نعديلك في الباث id int id. هنا كيف get نفس هذي باش نقولو لهنا id هذه بالنسبة للجيت يوزر باي اي دي. وكيف بالنسبة للديليت يوزر نقولو alt delete باش نعديلو نفس ال URL هذايا
ونعدلو هنا باش تولي كيف ديليت هنا ديليت يوزر باي اي دي باش نعدلو اليوريل الاي دي لهنا في الميثود هذايا وباش نحطولي في الباث تو بقالي نيو جافا كلاس ريتروفيت ابي هذا باش يكون فيه ميثود ستاتيك ترجعنا اوبجي ريتروفيت. هنا باش نجي نعمل public static هنا الريتور باش يكون ريتروفيت اوبجي ريتروفيت مثلا نسميها get ريتروفيت. الميثود هذه باش تاخد كوم بارامتر اليوريل دو باز اللي هو بعديك باش نعطيهولها. نجي نعمل انستانس من جيسون par exemple نسميها جيسون equal new JSON builder new JSON builder set create. هنا باش يصنعلنا انستانس من جيسون هذا هو باش نعملو بيه الكونفرسيون. تو باش نعملو يريتورنيلي ريتورن ريتروفيت نيو انستانس من ريتروفيت. هنا باش نستعمل انا بيبليوتيك كونفرتر نعملو import converter JSON converter factory. هذا باش نخدم بيه نعمل تو باش نعمل انستانس نتاع ريتروفيت builder. هنا نعطيه البيس URL اللي هو الURL اللي عطيتهم بارامتر هذيك نعطيه add converter factory. هذا باش نعطيه باش يكونفرتي هو. هنا باش نعطيلو JSON converter factory create نعطيلو ان بارامتر الكونفرتي بيه اللي هو لهنا الجيسون هذا باش نعطيلو. نجي لهنا نعطيلو الجيسون نجي نعملو ريتور باش تبدا اوضح. هنا في الاخر نقولو build باش تصنع. هنا الميثود هذي باش ترجعلي اوبجي ريتروفيت. اوبجي ريتروفيت هذاك باش نخدم بيه هنا في الميثود نعمل ميثود ستاتيك هنا اللي هي باش تعمل التريتمون اللي باش نمبليمونتي لي ميثود الموجودين في الانترفاس نتاعي الانترفاس هذايا. نجي لهنا public static هنا باش ترجعلي انستانس من ريتروفيت انترفيس باش نعمل باش ترجعلي ريتروفيت انترفيس نسميها مثلا get service class for example. نجي لهنا نعطيه شنو باش تعمل هذه باش تريتورنيلي ريتروفيت ابي اللي هي الكلاس الصناعية هذايا اسم الميثود باش ترجعلي انستانس get ريتروفيت باش ترجعلي انستانس من ريتروفيت ابي get ريتروفيت. هنا نعطيلو اليوريل دو باز اللي هو هذا بيس URL. هنا هنا نعطيه create نعديلو. هنا شوف باش نكتب create باش نقولي باش نعطيلي كلاس تي سيرفيس. هنا create باش نعطيلو ريتروفيت انترفيس كلاس. وهنا باش نعيد ديريكت وقت لو نحب انا نعيد مثلا get all user الميثود هذايا باش نقولو API utile.getServiceClass
اسم الميثود اللي نحب نعدلها get all users باغ اكزومبل، يعني باش نجربوها متاعنا. نجي لهنا نقولو ابي utile get service class اسم الميثود نحب نعدلها get all users incube incube باش نحطها في الفيل داتون. هنا نعدلو هنا نقولو في get all user في new callback في الريتور. هنا باش نرجعلك كملي لهنا الكل هنا باش نرجعلك list the users هذه باش ناخدها باش نحطو مثلا هنا list user مثلا user list إيكالا الريسبونس نتاعي فانتي. هنا خديت الليستة. هنا باغ اكزومبل باش نافيشي إليمون من الليستة باش نقولو توست. هنا يقولي توست create new toast. هنا نكمل الانفو الكل. هنا نقولو افيشيلي user list هاذيكا get found ليليمون نيميرو 0 ليليمون الأولاني يعني get email باش يفيشيلي الايميل نتاع ليليمون الأولاني في الليست. يعني نقولو اللانف نتاعها لونغ. هنا نجربها الابليكاسيون تاعي. شنو باش نعملو باش نمشي للليست هاذيكا نجيب هنا list all users باش يفيشينا ليليمون الأولاني اللي هو 0. شوف هنا مشات الابليكاسيون تاعي. هنا باش نتستاها هنا get all users. هنا نحددو id نعملو send. هنا نورمالمون يفيشيلي الميل نتاع هذايا. هنا كان ممشيتش نرجع تستاهل نحط ديبوكاج نشوف شنو علاش ممشيتش نعذر عليها. شوف اسكو دخل لهنا ولا لا. شنو لهنا دخل هذايا طف هنا باش نقولو واحد. هنا باش نشوف الليستا الكل. هنا يقولي فيها 225 إليمون نحلها نلقى الإليمون الأولاني الميل نتاعو نيول. هنا معندوش ميل نيول. هنا علاش مباش يفيشيلي شي. هنا مباش يفيشي شي فيها راح توصل باغ اكزومبل باش نقولو افيشيلي الإليمون نيرو مثلا 100. شوف الإليمون نيرو 100 نعاود نراني. هنا مشى يجيبلي. هنا زادا هو بدون نيول الإيميل. هنا نجم نشوف علاش نيول. نورمالمون فما مشكلة في اليوزر. لهنا كي صنعنا اليوزر نتاعنا ما عطيناش serialized name شناهي. جينا هنا نقولو alt serialized name نعطيه شناهي النيم نتاعها اللي هي ايميل بالاو ماجيسكول كيف الاخرين. first name هنا first name اف ماجيسكول last name. هنا باش نعملك مابينغ ما بين الاتريبيو اللي عطيتو لهنا باش تخدم بيه في الجافا ولهنا شنو جاك في الويب سيرفيس. نحنا جانا في الويب سيرفيس ايميل بالاو ماجيسكول كما تشوفوا هنا.
O ماجسكول فاس ناقل F ماجسكول. وهكا نعاود الرن باش يجيني الميل الصحيح. صار هنا يجيني اس اف اس اللي هو اللي بيوصل. لكن نحطلو يفيشي لي ميلاني ايكو زيرو. عاد الرن هنا يفيشي لي الميل هذا. في الفيديو اللي بعده نشوفو كيفاش نحطوها الريبونس هذيا في ريسايكل فيو.